السلام عليكم المشاهدين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عواشر مبروك. وعشان مبروك ورمضان مبارك، بقى له يومين و ان شاء الله. يدخلكم بالصحة والسلامة وطول العمر. انا اليوم نوريكم كيفاش الرايب ديال المحلبات كيتصايب. ها انتم دابا هذا انا صايبت هنايا 20 طرو، 20 وجوج ونص تقريبا، 20 وجوج طرو ديال يعني داكشي اللي جوج كتحط طرو. فيها تيزاد. ياك. ودابا نصايب 10، هاد 10 نوريها مع نصايبها معكم باش تشوفوا كيفاش. اييه. هاي تكون في واحد الحرارة اللي سخونة، فهمتي؟ يعني ماشي بزاف. صبعك شوية غادي يبدا يحرقك، ماشي تحطو يحرقك، فهمتي؟ بعدا هذا راه حليب ديال العبار ديال البغر، ماشي ديال في الشركة وداك الشيء. كنجيبوه مع المول الحليب، كنفيضوه وكنخليوه شوية يبرد، كنحيدو فاره، كنحيدو كلشي وتنبداو نخدمو به. كتخليش الفراره تما؟ لا كنحيدوها، ضروري خص حيد تحيد. الفرارة ضروري باش ما يخسرش الحليب. باش ما تجيش فيها ريحه الزبدة. هي كنبداو بالسنيده هي الاولى. لا 10 يطرو شحال فيها من كيلو؟ بغيتي يبدا كل يطرو فيه 100 غرام، يعني 10 نديرو فيها كيلو. كيلو هذا كيلو ديال كيلو، راكم عارفين كيلو ديالاش السنيده. وكل يطرو فيه دانون واحد، لا كل جوج يطرو فيها دانون واحد، وكل يطرو فيها فاني وحده. حنايا واخا 10 كنديروها فاني وحده حتى قوية واخا كذاك. المهم كنبداو السنيده الاولى تنخويوها هنا في هاد الشبكة هكا. يعني انت راسك انت دابا هذا. كنشدو الفانية. تنحطوها معاه. يمكن دير كل وحده بوحدها، ولكن بالزربيه تصاير تخلطهم مع بعضيات. صافي وكتخلط. وملي كتخلطوها وتيمشي كلشي، تيبقى السنيده كاع كتخلط مع الحليب وداكشي. كديرو دانون. حليب سخون. دابا انا مع ندير 20 يطرو ندير 4، هي normalement خاص تكون 5، ولكن حتى انايا مع في 10. المحلبه كاع ما تعرفت شحال قلت انا؟ قلتي 20؟ لا 10. 10. وواحد دابا انايا في المحلبه تيبغيو الناس يكون شوية ماشي حلو بزاف، كندير غير 4. داكشي علاش كنقصوا الحلاوة. بغيتي تجيب معلقه؟ انا مساعدة ديالك يا ولدي. ها انتم الدانون الاول. يعني كيدير واحد الطريقة زوينة بصراحة، دغيا كيدوب لك بحال هذا ديال قنيطره، هذا العقد هذا ولا هذا ديال دانون، بحال يعني بجوج خدامين. جوج خدامين مزيان ناضيين. طاحت. معليش. عقب شنو؟ حنا هاد العصير اللي هاد الرايب بصراحة، شحال هادي ما بغيت كلها كنقولو غنشاركوه معكم ما تيكتبش، واليوم هو كتاب ان شاء الله ولدي كشاركو معكم. تبارك الله الناس كتجي كدية ديما عندنا الرايب في المحلبة. حنا كنصايبوه ماشي في المحلبة، في الدار. كونوا الناس وداك الشيء دا ما تدا آرا كنفضلوا نصايبوه في الدار الطريقة ديالنا وعلى خاطرنا بالليل. بلا ما تعذبوا، طريقة محترفة يا خويا. صافي. تبارك الله عليك. كتخلطوهم كاع بحال هكا. تبارك الله. حتى ما تيبقاش. الحلاوة ديالها هي خدامة في الحصانة. صافي ملي كتخلطو مزيان تيبقى فيه والو، كلشي كيتخلط مع بعضياتو، كاع المقادير كيتخلطو. صافي كديروه في بوديزه. وبالمناسبة راه ديال الطاس داك القاصح اللي كتكل بمعلقه، هذا كيديروا فيه كينه. اما هذا ديال الكاس كيتكب، هذا جاري، هذا باش تكون فيه لا كينه لا والو. حتى مرة اخرى نوريكم الرايب ديال الطاس كيفاش تيتصايب. وملي كتسالي تخاطو كتسالي كلشي، كديروا البوديزه ديالك وكتغطيه في كاسه. واكد على حنا نوريوك اكد كاش. عليكم واحد اللعيبة، البوديزه ضروري تغسل تكون وتسالي نقية. مزيان وتكون نقية، هاد النقا ضروري. صافي ملي كتعمر البوديزه ديالك كتسدها، كديرها وسط كاشه وكتخليها ليل كامل حتى الصباح وكتحلها. انا نوريكم كيفاش نغطيها. يعني نقرا شي حاجة بصراحة، يعني الا كيمشي ويجي عندك عاود ديال المقاد وهذا يكونوا مغسولين ما كاينش الريحة فيه. كتجيبو كاسه بحال هكا اولا كاش ميرا، المهم شي حاجة سخونة وصافي. كديروا فيها الرايب الوسط بحال هكا، صافي كتغطيوه. كتلمط بحال شي دراري صغير. تغطيوه باش يبقى السخونيه ديالو يبقى شاده ويتصايب الرايب. تشدي شوية راسك تنبلاصه سيتسو. شتو بحال هكا. بحال شي دري صغير كتلمطو. اييه صافي. كتخافوا عليه. تخليوه حتى كنخنقوه الصباح. كنخنقوه. تخليوه حتى الصباح. تخليوه حتى الصباح وغتشوفوا غادي يولي رايب رائع. J'aime و commentaire. هانتوما المشاهدين، المهم كنشدو هذا كنلمطوه بحال هكا، بحال كتلمطي شي دريك شي تربيه. المهم تبارك الله هادي 30 لتر كلها درنا ليها بحال هكا وكنلمطو. زيد شي كاشه اخرى. كنديرو ليها بحال هكا كنلمطوهم، حيت وريناكم 10 وريناكم هادو عاوتاني. يا مشاهدين هانتوما في الصباح غد ليه جبدناه، شوفوا ودرناه في الثلاجة، وشوفوا دابا كيفاش غادي يتحط. يتكب خاطر يتكب خاطر سميتو في الكاس. هانتوما هانتوما قربي قربي لي ما دعاء. واعر واعر واعر. صافي كتشربوه. هذا يجي مع الصباح، يجي في الفطور ديال رمضان، في العشاء، في كل شيء. يعني كيجي رائع صراحة. هاد الرايب كل اللي بغاة يبغى يجي يتقدى من المحلابه، اللي ساكن في قنيطره، اللي ما بعيد من قنيطره ما عندنا ما نديرو ليه، واللي كتوحم تسمح لينا، واللي بعيدة تسمح لينا. وكنتمنى لكم السعادة ورمضان مبارك، ورمضان مبارك على الجميع. ولكن راه رائع. صبرك.